اشتي سوقك. بصح طبسيلك دير فيه اللي بغيتي. انا باغي ناكل بحال شكل كسكسو. خديجة ما كتجيش قدي. الي مريم، الي مريم، ما كضحك عليا. يلا واش عندك؟ عرفتوا البنات، راه كبير، ها نتوما شوفوا قداش. السلام العائله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم، مبروك العيد ديالكم، يا ربي تعيدوا وتعاودوا باش ما تمنيتو. اليوم غنشارك معكم واحد الفقاس. غادي تشدي اختي واحد مونينكس وغادي ديري رشيشه ديال الملحة وغديري زلافه ديال الزيت. اللي ما بغاش يدير زلافه غيعبر بالكيسان ديال العنبه، جوج كيسان ديال الزيت، جوج كيسان ديال السنيده، زلافه ديال السنيده، البيض 6 ديال البيضات، والبيضة السابعة خديت الصفار درتو في الزلافه باش غندهنوا البياض، تا هو ضفتو المولينيكس بلا ما يضيع. وغادي نضيف البنات ربع كاس ديال الماء تاع الزهر، ربع كاس، وغنطحن هاد المكونات هادو مزيان حتى يتجانس ليا العناصر ويولي ليا خليط متجانس. البنات راه ساهل هاد الفقاس وكتجي نتيجة واعره. صافي، هنا غنديرو في واحد القصريه باش نتحكم فيه بني غنبغي نجمعو بالدقيق. وغادي نضيف ليها البنات زلافه ديال اللوز اللي هي 100 غرام، معلقه ديال النافع كبيرة ومعلقة ديال حبه حلاوة كبيره، كاس ديال الجنجلان عامر. صافي، هادشي اللي كاين البنات، وفانيا وزهرة البرتقال. يمكن لكم ديروا جوج فانيات، يمكن لكم ديروا جوج زهره البرتقال، اللي بغيتو، المهم بجوج ساشيات ديال المنسمات هكا، ال vanille ولا زهره البرتقال. انا درت وحده وحده. صافي، وغادي نبدا نخلط بيديا هاد العناصر هادو. شتو، يعني ما كنضربوش تمارا ملي كنستعملوا الخلاط الكهربائي. بالنسبة للدقيق الابيض يكون مغربل، وانا غنحتاج هنا البنات 9 ديال الكيسان ديال العنبه. كنبقى نضيف بالكاس بالكاس، الخليط كيكون كيتلصق وكيكون البنات هكا كيتلصق في اليدين، ما كيكونش يعني مجموع جامع راسو. باش البنات ديروا ما تعصبوش معاه، غادي نصبروا واحد شوية بما تدخلوا هذيك 9 الكيسان ديال الدقيق الابيض اللي العبار بالكاس ديال العنبه، كتدخلي بالكاس بالكاس حتى كتكملي الدقيق اللي عندك 9 الكيسان. من بعد ما كتسالي هكا كتخلطي داك الخليط، اصلا ما كيتدلك ما والو الفقاس، غير تخلطيه يبان لك دخل فيه هذاك الدقيق مزيان كامل، وكتضيفي عليه جوج خمارات حمرين. صافي، وكتديري حداك واحد الزلافه فيها الزيت وكتبقاي دهني يديك بالزيت كاملة من القدام ومن اللور، وكتبقاي تجمعي حتى كيتجمع لك هذاك الخليط. يعني صافي زعما تجمعيه ما يبقاش هكايا مخربق. من بعد كتغسلي يديك عاد باش كتعاودي تقيسي العجين ديال الفقاس. هذيك الساعة صافي ما كيبقاش يتلصق معك، ولكن في الاول راه كيكون كيتلصق. ها نتوما هنايا دهنت يديا من بعد ما دخلت فيه الدقيق وجمعته مزيان، دهنت يديا واستعنت بهاد ال spatula هادي كنكرط بها القصريه حيت كتبقى عامره، وكندهنو بالزيت باش نقدر نهزو من تمايا لشي بلاصة فين غادي نخدم هاد ال boudin ديالي. بالنسبة للخليط البنات اللي عندي انايا ديال العجينه، غادي نقسمو على 4 ديال الحرابل. الا كانت عندك لاطا طويلة بغيت تقسميه على جوج حرابل طوالين، دبر راسك، شوفي انت واش تقدري تهزيهم ويبقاو لكم قادين ولا لا. انا بغيت الفقاس يكون غليظ وكبير، ما بغيتوش يكون صغيور. بغيتيه يكون كبير، منين كتكوني كتحربلي في هذا ال boudin ما كطوليهش، كتخليه هكايا مجموع. كنبقى نرولي ونجمع من الجناب باش ما يجينيش طويل. ها نتوما شوفونا لاطا كبيرة وشوفوا انا كيفاش درت لهاد الحرابل هادو، خليتهم مجموعين باش يجيني غليظ. شفتوا البنات؟ صافي، كنبقى نتبتو نقادو، نتبتو نقادو. صافي، ملي كنسالي هذاك الصفر ديال البيض ضفت عليه شوية ديال الماء ديال الزهر وشوية ديال ال sachet ديال بودره الكاكاو المر. يمكن لك اختي ديري نسكافيه، انا درت الكاكاو المر كيعطي داك اللون مغلوق بزاف. صافي، هنايا وغادي ندوز البنات نقادو بيدي مزيان وكندهنو بهذا الخليط هذا. ساهل البنات، شوفوا هنا راه شوف فقاس ساهل وكيجي واعر زوين. صافي، هنايا كندهنو مزيان هكا، كنغطيه بهذاك الخليط مزيان، كنحاول ندخل هذيك الصفر بيضاء كامل باش ما يضيعش هذاك البياض حتى هو ضفتو على الخليط، حيت غادي يبقى ليا ما غندير به والو. هنايا كندير واحد الخطوط بالفرشيطه، وضروري ما نتقبوا الفقاس ديالنا بشي فنيته هكايا فحال البرا، وكندخلو الفرانه البنات، كنحطو من الفوق، كنشعل عليه العافية وكنخليه يطيب لمدة تقريبا شي ساعة وهو كيطيب، حتى كتقيسيه من الفوق كتعطي الريحة ديال الفقاس ما شاء الله، وريحه الزهر وريحه الطياب ديال الفقاس. وتقيسيه من الفوق كتلقايه صافي كله قصاح، ما كنهبطوش نحمروا ليها البنات وجهه، كيطيب غير الفوق. كنسدو باب وباب كنخليوها البنات غير مردود. ما كنخليوش مسدودين بجوج، باب كنسدو باب كنخليه مردود، والعافية تكون ناقصه ما تكونش مجهده. دزت نيشان البنات هنا غسلت المواعن وكرمت الحالة. عرفتوا راه المواعن ملي كتكوني تصايبي الحلوة تكون كوزينه صغيرة، راه اش غنقول لكم، ما يمكنش تخلي المواعن من وراك حيت غادي تعذبي. هنا دزت نيشان البنات الوقيته ديال ال goûter، غادي نصايب لبنياتي ال goûter. بالنسبة للتصوير هذا البنات راه داز فيه يومين ما قدرتش نحطو لكم حيت كنا خرجنا وما ساعدنيش الوقت. كنت كنشري الوئام الصنداله، خدات سبرديله، ولكن ما قدنيش الوقت باش نرجع وندير، رجعنا معطلين صافي بقى الفيديو حتى الغدا. كنعتذر منكم كاملين حيت ولفتكم يوميا كنحط لكم فيديو. كان هذا هو ال goûter اللي حطيت الوليدات. وهنايا الفقاس ديالي طاب البنات، شوفوا كيفاش جا. عرفتوا ملي كتجبديه بحال هكا من الفران وكتلقاي النتيجة ديالك كيف ما بغيتيها، ما شاء الله كترتاحي. حسن اش كدير؟ اش كدير؟ واش كندير؟ كترفس الخبز. اييه ما يدس. وعلاش هذاك النهار درتي لينا فيلم قلنا لك غنديروا اللوبيا نديروا فيها الخبز وناكلوها بالمعلقه؟ اللوبيا هي العدس. بحال وجيب لي معلقه ولا كدير بمعلقه؟ انا باغي ناكل بيدي. ري وانت راه كدير بمعلقه. وكتبك اش سوقك؟ بصح طبسيلك دير فيه اللي بغيتي. انا باغي ناكل بحال شكل الكسكسو، بحال الرفيسه العمياء. هادشي ما قلت لك هاد الساعة. والله بنادم ما كتخص راسو حق الله. المهم اخوتي غدانا كان اليوم هو العدس، وهكذا الطريقة اللي كلا بها حسن. شوفوا شوفوا. انا بحال الرفيسه العمياء. رونها رونها. بحال الرفيسه العمياء، اش من رونه؟ لا احنا هذيك خاصك دير هادشي ولكن تحركوا بالمعلقه ماشي هكا بيدك. ها هو كيفاش بيدك؟ اش كترون؟ واش باغي ناكلو انا برجليا ولا غناكلو بيديا؟ المهم اخوتي اش غنقول لكم، هذا هو الغدا ديال حسن. ها انتم شوفوا كيفاش دار لي، كنديروا ولا كنمشي بهذه الطريقة. المهم انا شاركت معكم طريقه حسن. ياك ما غتاكلش معايا؟ لا خويا الله يخلف ويقوي الخير. اليدي راني غاسلهم، غسلتهم بالصابون، غسلتهم جوج خطرات. بالصحة والراحة. ايوا. يلا يلا بالصحة والراحة. المهم اخوتي دابا غادي نخرج، غادي يلحق عليا حسن حيت جمعت حوايجي ديال الحال بارد كاملين. ودابا غادي على الموطور وغادي حتى للوايكيكي وغادي يشوفني بلاتي انا. غادي يتفرجوا الفيديو غيعرفونا حنا بديناهم فين غيصوروا بلي شرينا لي. لا لا لا، ما كيتفرجوش من الفيديوهات، كيتفرجوش فيهم. انا قلت لهم غادي نخرج يضحك عليا حسن. حوايجي كلهم جمعتهم ديال البرد انا. ما لابساش. ما عرفتش واش فيها سلسلة ولا لا، ماشي مشكل ما كنسدش. هي فيها. ايوا شوف هنا. المهم لبس لي جاكيت. هانتو شوفوا واش دابا حيت كاين البرد والموطور لبست جاكيطه ديال الخدمة ديال حسن. واش غندير حيت جمعت حوايجي كلهم ديال البرد ما يسحبليش. يا اخرى اسلام غنديو اسلام شي حاجة شي سديله ولا شي حاجة. اخلي ماشي مشكل دابا نشدو. باقي لينا اسلام وئام خاصنا نشريو ليهم في رجليهم شي حاجة. ايوا دابا غنديو اسلام للوايكيكي حيت اش كيحماق على سبايدر مان، وغادي نمشيو نشوفوا ليه اصلا حسن سبرديله ولا صنداله. اوبلا غنشوفوا لا لقينا ليه سبرديله ولا شي صنداله تكون ديال، المهم انا تكون ديال سبايدر مان، تفرع علينا راسنا سبايدر مان. وغادي نشوفوا في وايكيكي حيت هما عندهم هاد الحوايج ديال سبايدر مان كاين غير عند وايكيكي. والله الا مريضه ولكن غادي نمشي نكمل هادشي هذا. باقي ليا غير وئام، انا ماشي مشكل ولكن وئام باقا تاهي خاصها صنداله. ايوا حنا غاديين اختي. ها انتم السي اسلام. ها سلام. فرحان. اشنو غتشري؟ اش غادي تشري؟ سبايدر مان. تبقى تقولي تيشتي تقولي سبايدر مان نيت، ولكن جو الصحة. المهم سخون ماشي مشكل شنو يطلع حيت كاين البرد حتى الجلابه وداكشي ما تقدريش تلبسيهم في الموطور وفي الليل ما تقدريش كاين البرد بزاف. وهنا خوتي بغيت نشارك معاكم الجولة في مدينة مراكش. هنايا البنات غادي الطريق ديال مرجان. عرفتوا الناس اللي كيكونوا في الغربة مساكن وكيكونوا من اصول دابا من مراكش غادي يعجبهم هاد المقطع هذا حيت غيشوفوا مدينتهم. انا مني كنشوف من نفسي انا الا شفت شي واحد كيشارك شي حاجة من مدينة سطات، فلوغات في مدينة سطات ولايرزات وداك الشيء، كندير لي متابعه باش نبقى نشوف هذاك الشيء اللي كيحطو. كيعجبني بزاف حيت انا في المغرب في بلادي ولكن ما كنمشيش للسطات بزاف، يعني مرة مرة في العطلة. تحية الناس الغربة. اسلام فرحان؟ يلا عطيني يديك. يلا فرحان بعدا غادي تاخذ داكشي اللي بغيتي. يلا زيد. صباح الخير العائله، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ المهم قلت نشارك معكم الروتين الصباحي ديالي البنات. انا وليت الصباح ملي كنفيق كنبقى نشرب في الماء، وكنزيد كنصايب واحد المعلقة صغيرة ديال بذور الشيا اللي شريت معكم هذيك المره. ها انتم اختي، كنديرها في نص كاس ديال الماء وكنخليها حتى كتشرب مزيان، وكنشربها على الريق ونوض نتحرك واحد شويه. عاد باش كنفطر واحد شويه، ما كنبقاش كناكل بزاف الخبز، يعني وليت كناكل واحد ال morceau صغيور بحال دابا هذا، صافي ما نفوتوش. غنغمس هذا ولا نطليب شي حاجه، صافي ما نفوتوش. انا حيت كنت كنبقى نغمس ونزيد الخبز، نقدر نضرب خبزه في الصباح. المهم دابا راني نقصت وغنمشي على هذا الروتين ونشوفوا، قولوا لي واش ضعفيت ولا لا. المهم اختي، هذا راه كل صباح، هذا راه كيحاول زعما كيحاول، هذا كينقص زعما الكريشه، كينقص الكريشه. ونقسم الماكله. كيفاش نقص؟ نقسم الماكله، علاش من الكريشه؟ كريشه، نوض نقص الكريشه. ويلي، انا الريجيمات ديالي والله حتى كيحيدوا الكرش. تدخلي بالليل ياك ما نسيتي؟ وبالنهار. يامات مع عطاوني الصباح ندير ريجيم الصغير. ودرتو مده شهر وطيحت شحال من كيلو. كتستهزئ بيا، راني ما كنقدرش تفطري دابا نقص وتزيدي خبز. شوية عاوتاني تاكلي. لا والله ما وصل كان الغدا لا عاوتاني لا لا. تاكلي. عندي الفطور، الغداء طيب، وال goûter تفطري. والعشاء. العشاء تاكلي. اربعة الوجبات خاصني نقص. ونقسم الماكله. خاصني نخلي جوج وجبات. ونقسم الماكله. ودات دابا مالك ما كتشجعش الناس؟ شجعني، ما تبداش تقمع، شجعني. اش تقولي؟ قولي يا هذا مريم. لنا من الوزن. هذا كيساعد باش يحرق الدهون اللي كاينه في البطن. ولكن خاصني انا ندير الحركات مع الصباح ونشرب السوائل ديال الماء بزاف. ايوا وجدت بزاف د الحوايج. وشاركي مع متشي تا هو. راه الحركة هي تماره اللي كنضرب، كنضل نشقى في هاد الدار هادي. التماره بوحدها والحركة بوحدها، رياضة بوحدها وتماره بوحدها. حنا التماره كنضربوا نتجاراو. خاصني نشري ال serviette باش نولي نخرج نتريني. والله خاصني ال serviette، هذيك ال serviette اللي عندي شوية كتجيني سخونه، خاصني نشري serviette ونولي نخرج واش نجري. دير راسك هو. اه والله الا بصح. آه، وإن شاء خاصني الله. نولي الصباح. لبسي ال serviette وراك marche المدرسه. المدرسة، آه. يلاه شدي الطريق، شدي الطريق، كلشي دير الطريق. آه، بصح. عندك جوج طرقان. يلا واش عندك؟ شو كتعيب فيا؟ هذا هو التشجيع، شجعني. انايا وليت كنبغي نشري شي قميجه ما كتجيش قدي. الي مريم، الي مريم، ما كضحكي عليا. تريكو بشرك. ويلي. والله الا بشرك. ولا شركتي انت. اولا نشرك شنو؟ واش انت مريض؟ علاش غنشركو؟ تعابز معاك وشركتيني. والله يستر، راه حتى الا كدير الحركات على غفلة وكتهز يديك للسما ولا ما نعرف. كندير الحركات. انت اللي ما كتكيش حوايجك، ديما كتفردقهم. فردقهم. الغلظ اللي كدواو عليه الضرب. ايوا نقص شوية دابا الخبز. نترينيو. لا لا، صافي غادا نولي خويا صحتي هي الاولى. شوف لما اصلا ماشي على قبل اللبس، لما من غير اللبس تشحني. الصحة ديالي حتى هي، وليت كنعيا بزاف. دابا شنو كنسخف طيب لي بزاف. طاجين. اليوم غنديروا الماكلة بلا لحم، حيتاش دابا كنوجدوا المعدة ديالنا، اللحم اللي غادي ناكلو نهار العيد، فلهذا خاصنا اليوم غندير طاجين ريجيم، يعني طاجين بلا لحيمات، غير زويته بلديه وخضيره، والخضره كاملة غنصايبها في الطاجين وغنديرها لك الطيب عادي. ضروري بنادم ما كيصبر اصلا. دابا ما يمشيش نجيب دجاجه نقطعها على 8 وانا عندي الدجاج وعندي اللحم، غنصبروا حتى نهار العيد. ايوا اختي طيبي لينا غمسمن. راه غنصايب المسمن على حساب العيد. إيه. كيفاش زعما؟ طيب يا مسمن باش تفطر. انت صايم؟ اييه. اليوم عارفه انا عندي ظروف ما قدرتش نصوم، ولكن هو يا مسكين. لا قلت لك ديك الطاجين بلا ولا ما تسحرتي؟ ماشي سوقك، انا كنصبر. قلت لي شنو نتسحر. كتضيعنا في الوقت؟ يلا وئام، يلا. وئام لبسي السبرديله. يلا. وهنايا البنات جا وقت التنظيف اختي، غنطلع نشر هاد الشبكة كاملة هادي اختي. الصابون ما شاء الله كيتزاد غير بوحدو، وغندوز اختي للتنظيف اللي ما كيتسالاش. انا قهرني والله تطلع لي الدم اختي بهاد الحاله، كلشي مجموع، الدنيا مرونة، وما كتبغي تسيقي، خاصك تسيقي الدنيا كامله. عرفتوا البارح كنت مريضه، حيت دابا النهار ديال الفقاس اللي خلطت فيه الفقاس بوحدو، واليوم النهار الثاني اللي كنجمع فيه دابا معكم هادشي هو النهار الثاني. بالنسبة للبنات، النهار اللي كان فيه الفقاس كنت مريضه، اللي خلطت فيه الفقاس كنت مريضه، ما قادراش نوقف، راسي كان كيضرني، فيا الدوخه، كنت تعبانة يعني لواحد الدرجة خايبه، ولكن هكاك نوضت وقاومت ودرت الفقاس. فهذاك النهار ما سيقتش الدار، وانا راه ما كنحملش نهار يجي يدوز شي نهار ما نسيقش فيه الدار. فاليوم كنقول غادي نوض نحكها، ندير جافيل ونحك، يعني مرضت انايا هادشي ديال التنظيف. كاينين الناس ما كيتسوقوش، كتسيق مرة في السيمانه. والله الا سعداتكم، وحق الله شادين صحتكم. انا كنمرض ونخمم خاصني نكون مسايقه عاش نمرض، ما والله ما عرفتش كيفاش نعالج راسي من هذا المشكل هذا ديال التنظيف. عشقي الجافيل وعشقي الاوني والمشاكل اختي. ها هي هنايا جمعت هاد قاع الدار هذا. والله يا اختي شوفوا، اللي ما كيشقاوش هي بقاو في حالتكم، حيت راكم عايشين بخير نتوما الناس صحيحه. حنا الناس اللي فينا هاد المرض ديال الشقا وتماره، حنا الناس غلط. حنا ناس ضيعنا وقتنا، ضيعنا حياتنا، ضيعنا صحتنا. ما عرفتش، انا كيجيني باللي الروتين كل نهار فيه تماره. المهم اختي دزت لهاد اللحظة هذه الجميلة اللي كنكون فيها جافيل اوني، وكندوز نحك الدار بالشطابه، كنحك كنفركها مزيان نفركها. وهنايا كنت بغيت نشارك معكم زعما اللقطات، انا راه ما كنبغيش نشارك التسياق حيت هادشي جليلك مدلدلين صعيبة شوية، صعيبة الكسوة. انا راه كنسيق ونهز، نسيق ونهز في جلابيتي كطيح. ايوا اختي كسوتي كطيح. ايوا صافي هنايا كتسيق معايا كسوتي، فبقيت هنا بشوية بشوية تا كنشارك معكم لقطات، وكان كان زعما كنجمع جليلي ونتحنى بالجفاف وننشف زعما مزيان، عاد باش كنعاود نشارك معكم هكا بالكراطه. اما انا راه كنتحنى الجفاف بيديا. وهنايا اختي اللحظة اللي زوينة هي هذه. ايوا اختي هنايا الفقاص بيتو غطيتو بهذاك الزيف وخليته تما حتى الصباح، حطيته فوق الفران بقى حتى الصباح، يعني بات وارتاح على خاطرو. شوفوا كيفاش جا فن فن البنات. انا راه تعمدت ندير فقاص كبير حيت دائما كندير فقاص صغيور، كنديرو زعما هكا صغيور ومتيور، ولكن انا بغيتو كبير بحجم كبير، جا واعر في المنظر. وملي كتهزي فقاصه كتهزي فقاصه ديال بصح ماشي ديال بالعاني. والفقاصه البنات راه شي حاجة اللي مهمة تكون محطوطة في الطبره ديالتنا نهار العيد، شي حاجة اللي زوينة وفنه. ها نتوما خوتي دابا الفقاص كنديرو انا هنا ياك، كنديرو هنا والعافية ناقصه ما مجهداش. ها نتوما خوتي اللاطه كنحط الفقاص بحال ما هكا عادي، ومنين كنقلبو هكا وكنلقاه تحمر من بحال دابا هذه كانت هكا، قلبتها لقيتها تحمرات من هنا، كنخليها تحمر من التحت غير في الفوق، فوق العافية ماشي تحت العافية. دابا فوق العافية كيدخل الطياب الفقاص كامل من الداخل وكيجي مقرمل ديال بصح، وداك اللوز كيتحمر. كنبقى بحال ما هكا. دابا هاد الفقاص راه كله ناري كنجرب يدي غنتحرق. دابا هاد الفقاص كله راني قلبته، دابا راه كان على مقلوب على الوجه الاخر وتحمر ليا من التحت، وقلبته باش يتحمر ليا من الوجه الثاني. صافي هنايا دابا يتحمر من الوجه الثاني ونخرجو. ها هو دابا تيتحمر. شحال سخون. ايوا هاد اللاطه حيت كبيرة راني خشيتها هنايا بما نسالي هادي ونهبط هادي هنا وتكون حتى هي شدات سخونيه. يلا عطيني فقاصه. ها انتم اختي هما تحمروا نعطيو البسمة. هزيها. صافي قلت لك دابا عاد باش طاب. دابا بسمه الفقاص طاب، يلا دوقي وقولنا لنا الراي ديالك. زوين. انت باقي ما دقتي الحلوة. اسلام من نعاس ناض. ريحه الحلوة كي جا اسلام زوينة. وهنا خوتي اللحظة الزوينة من بعد التعب ديال الفقاص وكنصايبوه ونضربوا على شي حاجة تماره وكتلقاي النتيجة اللي بغيتي، كتفرحي بزاف. الحمد لله جا الفقاص كيف ما بغيتو، بحال ما هكا انا تعمدت نديرو كبير باش اختي نحط هكا الفقاصه يا فقاصه. كنديرو صغيور دائما، ولكن دابا عجبني هكا كبير، غنبقى دائما ندير ديال الدار هكا كبير. المهم مرة نديرو صغير مرة كبير، ولكن كبير زوين. بالنسبة للبنات النصيحة اللي غنقول لكم، اللوز راني فزقتو ليلة كاملة في الحليب باش يجيكم في القسمة ساهل. ثاني حاجة الموس يكون البنات جديد ديال حادة، شريه اختي ب 4 دراهم ولا ب 3 دراهم، خاص بالفقاص، ما تكونيش كتقطعي به الخضرة والبصله. هادو هما جوج الحوايج اللي ما قلتش في الفيديو، انا تفكرتهم دابا. غنقول لكم اختي بصحة والراحة، انا عجبني الفقاص، كنت كنتمنى يبقى لي الوقت وندير غريبة ديال الزيت اللي كتجي مفرقعه، ولكن اختي صافي تقاد الجهد. هذا الله مع الكسوة سخسخاتني، كل نهار كنخرج نقضي حاجة، كل نهار كنخرج نقضي حاجة. انا ما بقاش هي الوقت راسي باش نمشي نشري راسي شي حاجة، والو ما بقاش الوقت، كنجري غير مع الوليدات، كل نهار كنشري حاجة. كتخصك حاجة هنا حاجة لهيه. المهم الحمد لله ساليت كلشي، خديت الاسلام سبرديله ديال سبايدر مان وخديت الوئام سبرديله، والحمد لله شريت لهم هذوك الاكسسوارات ديال العيد وساليت اختي الحمد لله. غنقول لكم عيد مبارك سعيد، تعيدوا تعاودوا اللي صايبات شي حلوة بالصحة والراحة، واللي ما صايباتش ماشي مشكل، المرة الجاية ان شاء الله تصايبيها اختي. غنقول لكم بسلامه عليكم، تلقاو فيديو جديد، تعيدوا تعاودوا، عيد مبارك سعيد، عواشر مباركة. غنقول لكم بسلامه عليكم في قعدة الهضرة اختي. عافاكم لو وصلتوا حتى لهنا وعجبكم الفيديو والمحتوى، ما تنساونيش من j'aime و abonner وشي تعليق زوين، ونتمنى يا ربي ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا، وبسلامه.